السلام عليكم وتحية طيبة كاع المغاربة اللي في الجوار، اللي في الدريبه، وما نساوش la famille والاقارب، وكذلك تحية من المملكة المربيه الى جميع الدول العربيه، وما نساوش حتى الجالية المغربيه. والحلقة ديال اليوم كدوي على هذا ال panne ديال Epson، وبزاف ديال الموديلات ديالها كيطيحوا في نفس ال panne وعندهم نفس الحل. واجي نوريكم اشنا هو هذا ال panne هذا. لا صاحبي، راه قلت منين نقول اجي نقول لكم، ما تزوميش عليا انا، زومي على l'imprimante، الله يجازيك بخير، بلا ما تعصبني شويه، راه حيت كاين اللي كيتعصب مع هذا الشيء هذا. زومي، voilà، كيف ما كتشوفوا معايا، اي bouton وركت عليها la machine ما كتجاوبش، وشاعلين ليا غير جوج ديال البولات، وحده ديال ال papier واللي الفوق هي ديال l'encre. ولكن انا عندي l'encre مزيان وعندي ال papier مزيان وما فيها حتى شي bourrage papier، يعني علاش دايرة لي هذا المشكل هذا؟ واخا كنمشي لل PC ون lancer l'impression ما كتخرج والو. واحد غادي يشدها ويفرشخها مع الارض. لا مولاي، اول حاجة كتاكد من ال câble USB، وكاين اللي يقول لي هي implantée، واش عندها علاقة بال câble USB؟ اصبر استاذ، كتبرونشيها هنا مع ال PC، كتفيريفي غير الكابل، الا ما كانش مبرونشيا كتبرونشيها وكتمشي تفلاشيها باش ترجعها لعقلها. ديرها تفروحات، دابا انت غترجعها لعقلها. باش ما نطولش عليك بزاف، دوز معايا نوريك كيفاش غدير لها. donc اول حاجة كتكليكي على هذا ال logiciel سميتو Quick Reset. ثاني حاجة كيطلع لك بهذا الشكل، automatiquement كيسيليكسيوني les modèles، سيليكسيوني Epson هي اللي غتكليكي عليها، وتكليكي على continue وتكليكي على I want to reset واسط داكشي، فهمتي؟ كليكي على الاولى وهنا كتكتب trial. علاش كتكتب trial؟ حيت انت ما غتشريش ال logiciel، غتخدم به ديك الساعة والله يعاون. كدير oui وهكا كتكون تفلاشات. ولكن واحد القضيه، طلعت لك شباب الخضر بالاحمر، كتمشي لهذيك reset waste country، ها هي شفتوها، كتكليكي عليها وكتكتب عاوتاني trial، دير OK وتكليكي على oui، وهكا كيكون صافي تفلاشات. كنشوف غير هذه واش مكتوبة disable Epson service and، ناري على l'anglais كتخرج بوحدها. المهم نتوما حضروا الكتبة الخضراء، الا ولات حمراء خاصك ضروري تكليكي على ديك reset waste country. طلعت بالخضر بحال هكا، صافي راه تفلاشات وبخير وعلى خير. ما بقى لك غير خصك تروديماري la machine في حاله ما تروديماراتش اوتوماتيك، وهكا كيكون فلاشيتي l'imprimante بامن وامان ورجعتو ليها عقل. شفتوا معايا الفلاش كان ساهل، دغيا تفلاشات، يعني l'imprimante الا حماقت رجعوا ليها عقلها بهذا الفلاش هذا. وفي الاول ديال الفيديو كان عندي واحد جوج ديال البولات كيطفاو ويشعلوا، دابا هما ولاو طافيين، ولكن ما عطاتنيش نوريك على شي حاجة ال bouton. donc دابا انا غنجرب ال copie bleu noir وغنجرب ال copie couleur، وغادي نقترح على مول الكاميرا يعطيني شي حاجة باش ندير بها le test. عفاك مول الكاميرا، عطيني شي حاجة ندير بها le test. اييه، ناقل لهنا، شوف هذا باش باغي يعطيني ندير ليها le test. هذا باغي يصيفطني. انا غنوريك مول الكاميرا كيفاش كيديروا le test. ها كيفاش كيديروا le test. وشوف لي دوك الوراق اللي محطوطين حداك تما، الوراق اللي كاينين لي، لا لا، ماشي الوراق الاخرين، الاخرين اللي تما. ار ار ها راه اللي هنا. خسيت هاد مول الكاميرا هذا، راه حسابي معاه هو الاخر. راه 200 درهم. كيفاش راه 200 درهم؟ والله لا خديتيها بالله. قال لك راه 200 درهم. مزيان، تبارك الله. دابا غادي نجرب ال bleu noir هو الاول وسير تنساليو الحلقه. سمحوا لينا، عندنا شي حساب انا ومول الكاميرا، داكشي علاش. المهم شوفوا دابا le test. voilà، كيف ما كتشوفوا معايا le test ديال ال noir. دابا غادي نجربوا le test ديال ال bleu noir، عفوا، le test ديال ال couleur. والله العظيم الا هاد مول الكاميرا زعما كيتلف. شوفوا ال couleur. voilà، كيما كتشوفوا معايا ال couleur. donc صافي صافي مول الكاميرا، هادشي اللي بغيتي. donc كيف ما كتشوفوا معايا ال bleu noir وال couleur. ارا مول الكاميرا، ديها في كاميرتك الله يهديك. يلا حتى هو ولا بغى يشرح ولا بغى. donc le test ديال l'imprimante ها هي مزيان، ما بقى علينا الا نودعوكم، وكيف العادة لتعم الاستفادة عليكم بال partage يا ساده.